الصناعة بتاعتنا فيها تفاصيل كتير وفيها عمالة كثيفة وفيها مكن كتير. عشان تتراك العامل، تحسب له الافشنسي بتاعته، البرودكتيفيتي بتاعته، تديله الفلوس المظبوطة اللي تخليه يرتبط بالمكان. ده مش سهل. كنا عاوزين بكوادر قليلة نطلع إنتاجية كبيرة. احنا شخصيا الشركة عندنا غيرت كذا ERP، لكن كانت دايما بتبقى عندنا فجوة كبيرة جدا في الموديول بتاع الإنتاج. بكل بساطة Garment.io بيديك الإحساس إنك رجعت ملكت مصنعك من جديد. فأنت ربطت العامل مع السوبرفايزر، مع الميدل مانجمنت، مع الصيانة، مع الجودة. اول حاجه الانتاجيه بتزيد من اصغر واحد لاكبر واحد شايف انتاجه. خلاني قادر امانج الديبارتمنتس بشكل اسهل بلاس كونفليكت. بيقدموا دعم ان كان فني ان كان تقني، دعم في اتخاذ قرارات بناخدها. قيمة مضافة غير طبيعية. بقى عندي accurate information عن البرودكتيفيتي خلال اليوم الواحد على مدار ساعات العمل. ابتدينا نشوف داتا بنعرف ناخد منها قرارات ونحسب منها KPIs للموظفين، والموظف نفسه او العامل نفسه بقى شايف قدامه هدف عايز يوصل له. وGarment.io هو كان سبب رئيسي خلانا ناخد قرار انه نبني مصنعنا الجديد. بنصح كل مصانع الملابس الموجودة في مصر انها تبدأ ديجيتايز نفسها باستخدام السوفت وير ده. ان في شركة زي كده مصرية موجودة بالعقليات ديت، لا احنا في مكان تاني خالص.